السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن شاء الله الفيديو بتاع النهاردة هنتكلم فيه عن الغسالة الأوتوماتيك أيا كان نوعها. موضوع مهم. هنتكلم فيه عن الحلة الخارجية اللي هو البلاستيك في حالة إنه يكون مكسور أو فيه شرخ نعمل إيه. طبعا كتير مننا هيقولوا غير الحلة. ممكن تكون الحلة ديت غالية يا جماعة، وانا مش ضامن طبعا البلي بتاعها، مش ضامن ان تكون كويسه، مش ضامن الاكس. في اللي يقول غير الحله كلها على بعضها، لكن لو شرخ طبعا بالكاميرا كده باين قدامي ان هو الشرخ كبير، لكن هو شرخ صغير جدا، لكن انا مكبره بالكاميرا فنقدر نلحمه. طيب طريقه اللحام ازاي، وطريقه ان انا اقدر اعالج الشرخ ده ازاي؟ انا بولع بالنار بالبوري او باللمبه. بولع طبعا قدامي ادى المفك اهو، بسخنه جامد جدا، وبحاول ان انا امشي على مكان الشرخ. مكان الشرخ ده لما انا بلحم البلاستيك ده تخين يا جماعه بتاع الحله، بيقفل لي مكان الشرخ بتاعه. تمام، زي ما انا بعمل كده بسيح البلاستيك على بعضه وبيمسك في بعضه. دي نقطه. تاني نقطه ان انا ممكن اجيب فيه ماده بلاستيك زي البلاستيك بالظبط، بسيحها على النار وبحطها على الشرخ ده بيقفلهولي. انا هنا المسام اتقفلت زي ما احنا شايفين اهو، ما عادش فيه فرق وما عادش فيه مشاكل. ممكن واحد تاني بيقول ان انا ممكن معجون. طب انا بعمل الوضع ده وبعدين بعمل معجون يا جماعه بعد ما بعمل الشرخ ده وبسيح عليه بالنار. اعمل عليه معجون بيمسكه ماشي تمام معايا. انا عملت عجينه، والعجينه دي اللي هي بنزين مع المره ديت احسن من المره اللي فاتت كمان، اللي هو السفنج. بعمل العجينه دي بتكون جامده جدا جدا وبتلزق في الحله، بتبقى حديد يا جماعه كده. ما عدتش اخاف من تسريب، وما عدتش اخاف من شرخ، وما عدتش اخاف من اي حاجه. ونتكل على الله. طبعا اللي عايز يغير حله يغير، بس انا عشان ما اكلفش العميل واكلف نفسي، وطالما متاكد ان الشغل هيكون مظبوط، يبقى مفيش اي مشكله من ان انا اعمل العمل ده. اتمنى ان تكون الفكره عجبتكم والفيديو عجبكم ان شاء الله. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.